السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وبخير وبأحسن حال. معاكم شيرين وده فيديو جديد. قبل ما ابدأ الفيديو بتاعي بشكر كل بنوتة جديدة شرفتني في قناتي، وبشكر كل الناس اللي باركت لي ان انا الحمد لله نجحت وفاضل لي كام شهر واتخرج من الكلية، وكل الناس اللي دعيت لي ان ربنا يقومني بالسلامة. ربنا يخليكم ليا ويسعدكم ويوفقكم في حياتكم. انا اشتريت شويه مشتريات رفايع بسيطه كده، فقلت اصورها لكم بما اني بقالي مده كبيره قوي ما نزلتش فيديوهات. انا اشتريت شويه حاجات من كوكو. المحل ده جميل قوي. المحل ده في الوراق. اللي عايزه تروحوا هتركب المترو وتنزل محطه الشهداء، ومن الشهداء هتتمشى شويه لحد القسم، وهتلاقي موقف عربيات كبير، هتلاقي في عربيات بتقول وراق وفي عربيات بتقول سيما بحر. اركبي سيما بحر هينزلك قدام كشري المجنون، واسألي فين شارع الكنيسة. هو اول شارع الكنيسة، بس هو عيبه ان هو ما بيفتحش الا الساعة 2 وبعد الساعة 2 كمان، فعشان ما تروحيش بدري وتقفي يعني. اهو ده العنوان بتاعه، ده اللي احنا بنشتري منه. الفرع التاني في كنيسة اهو. انت اركبي سيما بحر عشان تنزلي عنده على طول. الحاجات بقى اللي انا اشتريتها منه، ثواني كده وارجع لكم تاني. اول حاجه اشتريتها منه هي الفوط دي. هو انا ما كنتش اعرف هي بتستخدم في ايه، بس هم هناك قالوا لي ان دي بتاعه المطبخ، فانا جبتها. هي تقريبا 5 وحدات، بس طبعا مبرشمه فمش هعرف افتحها. دي كانت عامله 35 جنيه. انا ما جبتش من هناك حاجات كتير، ما كنتش عامله حسابي في الفلوس بصراحه. وجبت عصاره الليمون اهي، دي كانت ب12 ونص. والفوط دي اللي بتتعلق، كانت طالعه جديد، جبت منها 2. الواحده كانت عامله 7 ونص، وان شاء الله لو رحت تاني هجيب منها تاني. قماشتهم حلوه جدا وناعمه، تنشفي فيهم ايدك يعني. وجبت الماسك السيليكون اهو، ده كان عامل 18 جنيه. واخر حاجه جت بقى فوق البيعه اللي هي حاجه التلاجة، بتلزق على التلاجة. دي كانت عامله 7 جنيه ونص يعني، بقيت فلوس فخدتها بيها اهي. وجبت حاجات تانية من الجيزه امبارح اهي، مشتريات. ثواني. الطقم صواني البسبوسه ده كان عامل 105، وخدناه ب100 جنيه بالعافيه يعني. طقم اهو، ألمونيا الأميرة. ده أول مقاس اهو. وادي التاني اهو. وادي أكبر صينية. هما 3 صواني عملوا 105. وبعد كده جبت الطقم الكوبايات ده كان عامل 25 جنيه. ثواني، دي ماركته. انا جايبه كوبايات كتير، بس هو بصراحه عجبني شكله يعني، فده اللي خلاني جبته. ده كان عامل 25 جنيه. معلش يا بنات. وادي الطقم التاني، ده طقم مجات، كنت جايبه منه للقهوه لو فاكرين في اول الفيديوهات، جبت منه للشاي اهو. هو كبير مش صغير، ودي ماركته. ده كان عامل 25 جنيه.
وبرضو في حاجات اشتريتها من الجيزة، بس مش من عند الراجل ده، من محل اسمه ام يوسف، في شارع ابو عماد، الشارع اللي فيه محل كشري ابو عماد اللي من الجيزة هيعرفه. اشتريت الجوانتي ده جلد، وفي قماشة كده من فوق اهو، لو انتوا شايفينها اهي. ده كان عامل 17 جنيه ونص، لما رحت عند كوكو لقيته برضو ب17 ونص. واشتريت طقم السكاكين السيراميك ده كان عامل 25 جنيه اهو. ثواني هجيب لكم عنوان المحل اهو يا بنات، بجوار البنك الاهلي ميدان الجيزه. لو تعرفوا ابو عماد، هو في الشارع اللي ابو عماد بتاع ابو عماد، قبل كشري اسمه هند، لو انتوا تعرفوا يعني. واخر حاجه معايا جبت الكوبايات دي الواحده كانت ب5 جنيه، جبت 4 حلوين. لو هتحطيهم على الكولمن هتديهم لعيل صغير، والصحيه كمان اهي. رقم 5 هتدي العيل صغير فيها، او هتحطيهم على الكولمن، يعني في ناس كتير قوي جايباهم عشان الكولمن. وبكده الفيديو بتاعي بيكون خلص، وهي مشتريات بسيطة بس انا حبيت اوريها لكم. متشكرة جدا لكل الناس اللي دعت لي، وكل الناس اللي باركت لي على نجاحي. وما تنسونيش باللايك والشير والسبسكرايب، وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد انا بقدمه. واستنوني في فيديوهات جاية كتير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.